شاعر شاعر رابر. الله، انا شيء شوي واقف وراي. اي والله، ذكريات يضحكون فيها. شو سيارة؟ اي، كم بردان؟ مضحك. وكان هم يقرا مثلك؟ لا، اجنبي، هم واحد فيها. لا اله الا الله، ولا حاسب هذا مات. منو هذا؟ خلاص، حج ابراهيم. هاي وين؟ بيوم مكان. الله. كم واحد مات؟ هذا مات حسين صفر. هذا منو؟ هذا منو؟ ما اعرف، هذا ابن خالد سعيد. سعيد؟ انت رسلتك مو؟ ايه. هذا ابن. مو هو، ليش انا قلت لك هذا منو؟ مكتوب ورا سعيد. ايه، ما عليك، مو كلهم. يا ابو هذا سعيد. يا سعيد. هو سعيد اخوي. اها ها، هاي الصوت. طب شو سيد حسن؟ شو سيد حسن؟ سيد حسن كان. هذا حسن. علي باشا، علي باشا. علي باشا، وهذا حسن. سيد حسن بعيد. يا ابو هذا حلو. تاريخ. اخرى والعلماء بعد. راح تجيك وحده بعد تضحك اكثر من جاي تتغدون ويا الامام الشيرازي. يا ابوي، هذا لو خليته تحرق الدنيا، اسكت وخليه. هذا الشيخ سعد محمد، عمامه هسه وعلماء، ووخر ووخر هيك سيدي على راسه. من وين جبت هذا؟ هذا انا، هذا ابن عمته الشيخ سعد. الشيخ سعد اخوند. اي، شوف الاناشيد من يا سنه جزيرتك مال اناشيد شفته؟ فرح عليك، فرح عليهم ولا فرح عليك بعدين انا اصورك. هذا خليه التلفزيون لانه من هالتاريخ. فرح على حياة الكعبة. يا ابو ذكرتني بايام شبابي. هاي بها احتفال. هذا عرس. هذا شو يمكن شيخ ابوك واقف هنا بالباب. وين؟ اي بالباب، ما هو. شو؟ يمكن هذا. هذا هذا صح. الله يسوي عبد الخير عندي شنو شو شيخ عبد الرضا معاه. اول واحد منا منو؟ رياض. رياض ما شايف ابدا، صوره ما عندي بس عندي يعني. هذا توفى خالد عدنان، هذا رباني، هذا ما عنده. هذا اخو شيخ مجدي اذا تعرف ذاك شو اسمه. اوه، انا واحد جلسين. كنا شباب. اي والله، ايام شبابي، ذكرتني بايام شبابي. هاي الصور وين؟ هاد باصفهان؟ تحرق قلبي، اكو باصفهان وقوم. شوف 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 شوف، بالعكس. عندنا بعد المجموعة الثانية. بس يسجل هذا واحد واحد تقرير. شوف رقم قلمك هنا واحد كبير، فاهم؟ اكتب رقم واحد على اليمين كذا، شمال كذا، احسن. بس رقمه واعطيني اياه، هاك رقمهم كلهم واعطيني اياه. نعيد التسجيل. هاي حطنا هنا، بس اكتبه اكبر واحد، اخاف هو كاتب مكان ثاني يطلع. انا جاي اعرفهم بالانجليزي. يا حي الله سيدنا. يعني للشباب وين وداني؟ لا لا، هذا.